محاولة يا لعيب في الجهة اليمنى عرضية، تصويبه يا رب، ممكن يمر تأخر فيها لكن الآن المساندة يا سلام، تعرف يا لعيب كاكا يا رب، مستحيل لا تصدق هذه الفرصة، إلى كاكا إلى الأمير، تصويبه يا رب، متابعة يا الله، خطير ديفنس خطير يا رب، إيمان ويلسون قوية، مستحيل البوجبا راح، والبوجبا تصويبه يا رب، أين لاعبي اليوفنتوس عاد الرأسية يا الله، تصل في الجهة اليمنى بحثا عن هدف على الأقل، العارضة عن بوفون، الكل بانتظار هذه القمة وهذا الكلاسيكو.